والله هي دائرة على الشاطئ. لا تجربوا كتير بقى، أدب طلع عليه. بين عمل له هيك. ما في أكبر منه. شو كبير ما شاء الله ما شاء الله. أنا عالم فيراري ليك، وأنا عالم فيراري. هذيك الحمراء. وين؟ ليك هذيك الحمراء. ايه والله كنت عم شلي ليك العلامة. والله باين ليك عالم فيراري. والله كنت عم شلي بس طلع صح. نابكم بدوي من إن شاء الله لقيته وخلاص. هذاك الأحمر كان عليه هيك من فوق هيك شيء مثل السيارة. بس والله يا الله اشتهي فتلة شهوني. عم والله كأنه رسم. قول ما شاء الله. ما شاء الله كأنه رسم. هي سوريا. سوريا صرنا من شوف الشارع معك. هذا شارع ولا شو؟ والله كأنه بحر. حواليه بحر كذاب. ببعت لك اياه. كذاب. بحر أناس. حواليه بحر، هو طريق. بيقص ايدي. هاي ملعب والله، ملعب بيسبول. بس ملعب بيسبول والله. ليكو ملعب بيسبول. وين؟ لك ليكو شو اي والله. ملعب بيسبول. وإلك كرة قدم. لهون خلصت البلد، رح تخلص. كنانو؟ كمل تصوير. بصور فيديو.